بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رزاق يا حي القيوم يا جليل يا رحمن. يا رحمن يا رزاق يا حي القيوم يا جليل يا رحمن. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا حي القيوم يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا جليل الكريم يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا واجد الماجد يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا مالك الملك يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا حي القيوم يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا جليل الكريم يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا واجد الماجد يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا مالك الملك يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا حي القيوم يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا جليل الكريم يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا حي القيوم يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا جليل الكريم يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا واجد الماجد يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا مالك الملك يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا حي القيوم يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا جليل الكريم يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا واجد الماجد يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا مالك الملك يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين.
يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحليم الكريم. الله لا إله إلا هو الحليم الكريم. الله لا إله إلا هو الغني الحميد. الله لا إله إلا هو الغني الحميد. الله لا إله إلا هو الملك الجبار. الله لا إله إلا هو الملك الجبار. الله لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو الحنان المنان. الله لا إله إلا هو الحنان المنان. الله لا إله إلا هو الغفور الودود. الله لا إله إلا هو الغفور الودود. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد. الله لا إله إلا هو الحميد المجيد. الله لا إله إلا هو الحميد المجيد. الله لا إله إلا هو الغفور الشكور. الله لا إله إلا هو الغفور الشكور. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله لا إله إلا هو الكبير المتعال. الله لا إله إلا هو الكبير المتعال. الله لا إله إلا هو السميع البصير. الله لا إله إلا هو السميع البصير. الله لا إله إلا هو المنيع القدير. الله لا إله إلا هو المنيع القدير. الله لا إله إلا هو بكل شيء عليم. الله لا إله إلا هو بكل شيء عليم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله المنان الحنان. لا إله إلا الله المنان العليم. لا إله إلا الله القدوس القديم. لا إله إلا الله الواسع الحكيم. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله السميع
إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله المنان العليم. لا إله إلا الله القدوس القديم. لا إله إلا الله الواسع الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم سبحان الرزاق الغني. يا خالق يا بارئ سبحان الرزاق الغني. يا مبيد يا ودود سبحان الرزاق الغني. يا حنان يا منان سبحان الرزاق الغني. يا وكيل يا كفيل سبحان الرزاق الغني. يا حكيم يا قديم سبحان الرزاق الغني. يا ملك يا قدوس سبحان الرزاق الغني. يا سلام يا مؤمن سبحان الرزاق الغني. يا مصور يا مفيد سبحان الرزاق الغني. يا سميع يا عليم سبحان الرزاق الغني. يا مبدئ يا معيد سبحان الرزاق الغني. يا جبار يا متكبر سبحان الرزاق الغني. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الرحمن. سبحان الله الرحيم. سبحان الله الملك. سبحان الله القدوس. سبحان الله السلام. سبحان الله المؤمن. سبحان الله المهيمن. سبحان الله العزيز. سبحان الله الجبار. سبحان الله المتكبر. سبحان الله الخالق. سبحان الله الباري. سبحان الله المصور. سبحان الله الغفار. سبحان الله القهار. سبحان الله الوهاب. سبحان الله الرزاق. سبحان الله الفتاح. سبحان الله العليم. سبحان الله القابض. سبحان الله الباسط. سبحان الله الخافض. سبحان الله الرافع. سبحان الله المعز. سبحان الله المذل. سبحان الله السميع. سبحان الله البصير. سبحان الله الحكم. سبحان الله العدل. سبحان الله اللطيف. سبحان الله الخبير. سبحان الله الحليم. سبحان الله العظيم. سبحان الله الغفور. سبحان الله الشكور. سبحان الله العلي. سبحان الله الكبير. سبحان الله الحفيظ. سبحان الله المقيت. سبحان الله الحسيب. سبحان الله الجليل. سبحان الله الكريم. سبحان الله الرقيب. سبحان الله المجيب. سبحان الله الواسع. سبحان الله الحكيم. سبحان الله الودود. سبحان الله المجيد. سبحان الله الباعث. سبحان الله الشهيد. سبحان الله الحق. سبحان الله الوكيل. سبحان الله القوي. سبحان الله المتين. سبحان الله الولي. سبحان الله الحميد. سبحان الله المحصي. سبحان الله المبدي. سبحان الله المعيد. سبحان الله المحيي. سبحان الله المميت.
سبحان الله الحي، سبحان الله القيوم، سبحان الله الواجد، سبحان الله الماجد، سبحان الله الواحد، سبحان الله الأحد، سبحان الله الصمد، سبحان الله القادر، سبحان الله المقتدر، سبحان الله المقدم، سبحان الله المؤخر. اللهم اكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات، يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات، يا عظيم يا الله، يا لطيف يا الله، يا صمد يا الله، يا حليم يا الله، يا خبير يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا مذل يا الله، يا عدل يا الله، يا خافض يا الله، يا قابض يا الله، يا فتاح يا الله، يا قهار يا الله. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. الله لا إله إلا هو، لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. يا مسبب سبب، يا مفلح أفلح، يا مفرج يا مسهل سهل، يا ميسر يسر، يا معمم عمم، يا ذا الجلال والإكرام. يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات، يا مجيب الدعوات، يا ولي الحسنات، يا غافر الخطيئات، يا محيي الأموات، يا ضاعف الحسنات، يا دافع يا رؤوف، يا مدر يا مغيث، يا مجيب يا حبيب، يا منيب يا رقيب، يا معيد يا حافظ، يا قابض، يا حي يا مالك، يا باعث يا وارث، يا رحيم، يا راحم، يا فاتح، يا فارج، يا فاخر، يا معز، يا مذل، يا معين، يا مبين، يا جليل، يا جميل، يا كفيل، يا وكيل، يا دليل، يا حي يا قيوم، يا جبار، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا ديان، يا غفران، يا برهان، يا سبحان، يا مستعان، يا سلطان، يا أمين، يا مؤمن، يا متكبر، يا شكور، يا عزيز، يا علي، يا وفي، يا زكي، يا قوي، يا غني، يا محق، يا معطي البليات.
صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجاة والوباء، ومن شر السلطان الجابر وشر العين السوء. ومن رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العز والعظمة. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار
المتكبر. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واجد يا واحد بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقتدر يا مقدم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا أول يا آخر بسر بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض. يا حفيظ الحسيب يا مجيب المعيد. إني أسألك اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي
وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا حي القيوم يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا جليل الكريم يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا واجد الماجد يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا مالك الملك يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا حي القيوم يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا جليل الكريم يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا واجد الماجد يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا مالك الملك يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا سميع البصير يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا فتاح وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غفار واغفر لنا فإنك خير الغافرين. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله العظيم وبحمده سبحانه من إله ما أقدره وسبحانه من قدير ما أعظمه وسبحانه من عظيم ما أجله وسبحانه من جليل ما أمجده وسبحانه من ماجد ما أرأفه وسبحانه من رؤوف ما أعزه وسبحانه من عزيز ما أكبره وسبحانه من كبير ما أقدمه وسبحانه من قديم ما أعلاه وسبحانه من علي ما أسناه وسبحانه من سني ما أبهاه وسبحانه من بهي ما أنوره وسبحانه من منير ما أظهره وسبحانه من ظاهر ما أخفاه وسبحانه من خفي ما أعلمه وسبحانه من عليم ما أخبره وسبحانه من خبير ما أكرمه وسبحانه من كريم ما ألطفه وسبحانه من لطيف ما أبصره وسبحانه من بصير ما أسمعه وسبحانه من سميع ما أحفظه وسبحانه من حفيظ ما أملأه
وسبحانه من مني ما أوفاه وسبحانه من وفي ما أغناه وسبحانه من غني ما أعطاه وسبحانه من معط ما أوسعه وسبحانه من واسع ما أجوده وسبحانه من جواد ما أفضله وسبحانه من مفضل ما أنعمه وسبحانه من منعم ما أسيده وسبحانه من سيد ما أرحمه وسبحانه من رحيم ما أشده وسبحانه من متقن ما أحكمه وسبحانه من حكيم ما أكفله وسبحانه من كفيل ما أشهده وسبحانه من شهيد ما أحمده وسبحانه هو الله العظيم وبحمده والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم دافع كل بلية وهو حسبي ونعم الوكيل.